Stress is harsh high pitch. Sound produced by turbulence flows whose much obstructed airway at the level of supraglottic معنى الكلام ده ايه؟ معنى الكلام ده ان هو صفار، يعني صوت صفار، يعني لو انت جبت خرطوم ميه ودوست عليه لغايه ما الستريم فلو يبقى تيربولانس الخرطوم هيصفر. عشان كده ده يبقى هاي بيتش. It should be differentiated from stertor. stertor اللي هو bleeding in the snorus way. احنا في الكبار ممكن نقول سنوري، لكن في الشرد لازم نقول ستيرتور، لان الستيرتور is a type of breathing. breathing in snorus sound اسمها ستيرتور. عشان كده ما بنقولش في الاطفال سنوري، بنقول كلمه ستيرتور. الستيرتور ده ليه هو لو بيتشنج؟ لو بيتشنج لان ده حصل برنويدال فينومينا فابتدى يحصل فايبريشن للتيشن، فيديك لو بيتش كويس. غير ان في السترايدو بيبقى صفاره نتيجه التربلنس. سترايدو symptom of the disease. سترايدو كان occur at the following point. طبعا ممكن نلقى اللارynx والسوبراجلوتيك جلوتيك والسبجلوتيك والتراكية. عندنا بقى في انسبيراتوري، في بايفيزنج، في اكسبيراتوري. عند الجلوتس واباف بيبقى انسبيراتوري، بعد كده هو بيبقى بايفيزنج، ولما يكون تحت جوه التراكيه بيبقى اكسبيراتوري. ليه السترايدر مور كومن ان تشيلدرن والانفانت؟ لسبب ثلاث اي حاجه في التشيلدرن في حاجه اسمها اناتوميكال ستراكشر وفانكشن. اناتوميكال هو نارو وسمولر، بعد كده هو هتلاقي ستراكشر، هتلاقي الكارتريدج بتاع الريبس كلها كارتراجز. في نفس الوقت الفرتبرا بول بيحصل باكت هاندل، ده حاجه سبورتد، دول بتكون سبورتد في اي كونستراكشن تبص تلاقي التشيست يرجع ورا. ثالث حاجه فانكشن اللي هو الماسل ترانسبيريشن. الريسبيراتوري ماسلز ار immature، فما بتقدرش تريزيست الكونستراكشن. اخر حاجه فيزيكالي اللي هو بيسموها الكويسيلو. الكويسيلو بيقول ايه؟ ان لو احنا عندنا حصل ديكريس في الدايمتر للنص، الفلو بيقل بالريديوس بلس 4، يعني هيقل 16 مره. فاحنا عندنا نسمي كوزا لوز باي انفلاميشن بيحصل سبير اديما وهي اساسا مرض. فلو هو اليوم اللي نزل من النص الفلو هيقل 16 مره. خلاص اللي بعديها احنا بقى المفروض التيم بتاعنا في العيانين دول ان العيان بيجي لك من غير ما تعمل له اكزامينيشن لازم تحط possibility of diagnosis. الهاي سسبشن العيان اول حاجه بتجي لك الرينجوتراكيا برونكايتس، ده قمع. الرينجوتراكيا برونكايتس ده انفلاماتوري بروسيس سببها فيروس. لما يجي لك العيان احنا بنبص على الاربع حاجات. اول حاجه البريكنج، ثاني حاجه الفويس، ثالث حاجه اللي هو الديسفيجيا، واخد بالك
ده فيروس انفكشن في الايدج از 3 to 5 years male predominance previous respiratory tract infection. يجي بقى نبص بقى الحاجات في كف اللي هو بقى الكف، في هورسنس والفويس، في ريسبيراتوري استرايدو او بايفيزيك. طبعا لو هو فوق الفوكال فورم هيبقى ريسبيراتوري، لو نزل تراكيو برونكايتس هيبقى بايفيزيك. فورسنج ابلايد واي اجيتيشن عيل يعيط بتاع بيبقى صح. Physical explanation, normally under the inflamed pharynx, slightly increased respiratory rate, suprasternal recession, وبريفير تو سيت اب ان بيد. العيل تلاقيه تيجي تنيمه لا قاعد مش عايز ينام عشان الريسبيراتوري ستريس ما يزيدش. غالبا زي ما احنا قلنا ان احنا ما بنحتاجش الانفستيجيشن، مجرد ان العيان ده هو شفنا السيمتوماتولوجي بتاعه وشفنا الكلينيكال بيكتشر بتشخصه، لكن لو عملنا سي اكس راي هتلاقي ان هو الكاركترستيك ستيبل صحيح. طبعا بتروح بتاع الاطفال هو اللي يعالجه، بيحطوا له الكوكتيل بتاع النيوبلايزر عشان يتحسن. اكيد الهيباتيتس ده لايف ثريتنينج ولازم كلنا نعرفها. انا كنت في اللجنه بتاعت تقييم في السعوديه، كان بيبقى معايا رئيس اللجنه سعودي، ما كانش واحد يدخل الا لازم يساله على الاكيوت هيباتيتس والبرونكوستوم، يعني هو ده الهيلفور، لان هو بيعتبر ان هو لو الدكتور غلط في اكيوت هيباتيتس ده لايف ثريتنينج. العيان بتاع الاكيوت هيباتيتس انت المفروض ان انت ما تلمسوش، بيجي لك من بره لو لمسته هتعمل، فانت بتشوفه بتلاقي عيان فيري نيجاتيف بقى توكسيك، عنده بقى سيفير ريسبيراتوري ستريس مش لازم يكون في سترايدو جامد. العيان ده بتلاقيه قاعد يدرولينج وبيعمل ايه؟ الترايبود بوزيشن لو هو واقف بيروح عامل كده اهو، تلاقي فتح بقه طلع الشين لفوق ورفع راسه اكستنشن. لو هو قاعد بيحط كده وعامل الاثنين على فخذه عشان يعمل ايفورت عشان يقدر ياخد نفسه. فهو طفل جاي لك توكسيك وفيفريش وعنده درولينج وعامل البوزيشن ده، انت بتشخصه اكيد بجرس، ما تلمسوش بقى العيان، ما تلمسوش غير فين؟ يا اما بتدخله العمليات يا تحطه في الاي سي يو. العيان ده بقى لما تحط الانتراكيه تيوب وتدي له انتيبيوتيك 2 دايز بيخف من حاله فيري سيريس، ممكن يضيع منك لو حطيت له ضغط ديبريسور او جيت حطيت له كانيولا. الطفل ده ليه هو بيحصل الكلام ده؟ الطفل ده عنده البروسيس بتاعه بيبقى وهاي، اللارنكس اساسا هاي، تيجي تحط ضغط ديبريسور الريفلكسز في الاطفال اماتيور، تحط الضغط ديبريسور يروح يلبسه الضغط لابس البروتس، العيان يروح جاي على طول حصل له لارنجال سبازم وسيانوز سيفير سيانوز. عشان كده دونت تاتش ذا بيشنت ولا تحط له اكزامينيشن ولا تحط له ضغط ديبريسور unless we are in the طبعا عارفين ان هو السبت الفوكس الفوكس و سبت الفوكس تايب بي، وده طبعا بيقل مع الكولونيزيشن. ده شوف ده النورمال شكله ايه وده الهيموفايتس شكلها ايه. سيرتوكوكا نيمونيا تايب بي. طبعا احنا مش محتاجين سي اكس راي او راديولوجيكال انفستيجيشن زي ما اتفقنا، العيان لازم يبقى عندك تشخصه قبل ما تعمل الانفستيجيشن. لكن عملت له الانفستيجيشن هتلاقي كاركترستيك فانتوسايت
بتعمل له انتجريشن وتدخله الاي سي يو وتديله الانتيبيوتيك بتاعته يومين هيخف ومش محتاج اي حاجه بعد كده. من الريرلي العيان يحتاج ترخيصه لو انت حاولت تعمل له اكزامينشن ولقيت نفسه وعملت له سيفير سترايك. الفورين بودي طبعا كمان في الاطفال ودلوقتي احنا بنشوفها في الكبار اللي هو دبابيس بتاعت في الاطفال. ايه بقى ليه الطفل بيجي له فورين بودي بيحصل له انهاليشن الفورين بودي برغم ان هو في بروتكشن لللارينكس؟ ليه بقى؟ هو اللي بيحصل حاجه من الاثنين، يا اما هو طيب الفورين بودي ده هو بيقول لك ازاي دخل، والبوزيشن اوف ذا بيشنت لما يحصل انهاليشن بيقول لك هو دخل في الرايت لين برونكس ولا في الليفت برونكس، يعني في الرايت لانج ولا الليفت لانج. لو الطفل ده هو في الصفافير بتاعه اللاعب يحطها بقه ويشفط، هو شفطها بتخش. الحاجه الثانيه ان انت بتلاقي الطفل بيزحف وفي حاجات موجوده في الارض، وده احنا كنا بنشوفها كتير وانا في السعوديه ان هو بيبقى فيه اللقص. الطفل ده وينام. الطفل لما بيصحى من النوم اول حاجه بيعملها ايه؟ بيعيط. اول ما يعيط يروح ده لما بيخش في 3 ستيج. الستيج الاولانيه اللي هو بيبقى سيفير كف، وبعد كده هو يشرب ويبتدي يبقى سيلوز، وبعد كده تروح كل حاجه يبقى في السجن. بعد كده ده لوسد مفيش اي مشاكل خالص لان هو دخل. بعد كده بيخش في السجن الكومبليكيشن اللي بيحصل. الكومبليكيشن على حسب الفورين بودي اللي داخل الميت ولا نازل الميت. الفورين بودي ده هو اتعمل كونستراكشن بارشل ولا كومبليت. يعني انا شفت ايام كان بقاله شهور او سنين وهو عنده فورين بودي. الفورين بودي بيعمل ازاي؟ كانت قشره لبس، قشره رفيعه يدخل الهواء يجي يعمل اكسبريشن فكان عنده يونيلاترال انفيزيما. فهو مش كومن انه يحصل انفيزيما في الفورين، هو انه يحصل كولابس. طب لو هو انجيت العيان ده بيخش سيبسيس اب تو ان هو يجيله لانج المفروض، ودي برضه كنا بنعمل عليها الاستريس، ان انت لو شكيت اعمل بروتوكول. النيجاتيف بروتوكول هذا سيجنيفيكانس ايكوال تو، يعني لو انت عيان عملت له بروتوكول وما لقيتش حاجه خلاص مفيش مشاكل، لكن لو انت مسك وسبته ويخش في مشاكل ده هو الخطير. فانت وانس البيشنت الام اللي جت قالت لك ان هو كان بيلعب ورجع كف وابتدى يحصل له سيروز وبعد كده راح، يبقى لازم تعمل له برونكوس. المانجمنت ايه؟ ان الريموفال بريجيد برونكوس. طيب تمام. الستيج اهو. عندنا الريتروفيرجن لو احنا بصينا هنا على السبيسز اللي هي هنلاقي احنا عندنا اول حاجه خط فرنجيا تمبرين، وبعد كده الانر رير، وبعد كده هو الفي فيرتبرال فاشن. السبيس اللي ما بين الخط فرنجيا اللي هو بيسموها الفاسكولار رير والانر رير فاشيا دي اسمها سبيسوجينيك. السبيسوجينيك هي مقسومه بريف في النص ففيها رايت وليفت، هتلاقي فيها الترم ودي وخلاص. انا قلت في الاخر خلينا في الاخر عشان احنا في واحد خواجه كومونيست اسمه روبييه
ميديال اند لاترال. ميديال جروب ده بيحصل لها اتروفي او ديسابير اونلي موجوده في التشيلدرن، وبعد كده بيحصل لها اتروفي. اللاترال جروب دي بنسميها على اسم اللي هو ليمف نود اتروفي، ودي بتريزيست وبيحصل فيها بتاثر كالفاليجيا ليمف نود للاسف. الميديال جروب اللي هي اعتقد اسمها ليمف نود هنا دي الفاليجيا ابسنت. لما بيحصل هتلاقي فيه هيستوري اوف اير واي اوبستراكشن، اير واي انفكشن. بعد كده هو العيان بيجي لك بقى كاركترستيكالي عمرك ما تغلط فيه من غير ما تعمل له اكزامينشن. هتلاقي فيه العيان عنده سوبر فلوت، عنده فيفر، نيك، ريجيديتي، كورتيكولس، كريسماس، جوستيف كريسماس. وبعد كده هو البوزيشن بتاعه الطفل طول ما هو نايم وعمل اكستنشن مستريح، اول ما يقعد يعمل فليكشن بص تلاقيه اتخنق، فتطلبه تجبره انه يغير البوزيشن بتاعه، تسيبه في البوزيشن هو ايه لسه اللي هو مستريح فيه. بعد كده بتدخله تديله انتي بايوتيك، وغالبا بيحتاج سيجن. اخر حاجه هقولها لكم ان ماليش عشان الدكتور اسماعيل مفيش اللارينجوماليشيا. احنا عارفين ان الفضاء اللارينكس ديفرز فروم اذر لارينكس اناتوميكال ستراكشر اند فانكشن. اناتوميكال اللي هو البوزيشن بتاعه هاي، اللي هو مور فانل، الجلوتس اوميجا شيب، النارو الجلوت الجلوتيك فولد. وبعد كده هو الستراكشر اللي هو لوز سبيوكوزا. وبعد كده الفانكشنال اللي هي immature reflexes. الاكسجينيتد تايب اوف انفانتايل تايب از ذا لارينجوماليشيا، يعني نفس الكلام ده بس اكسجينيتد، بيسموها لارينجوماليشيا. خلاص. برضه الاستراكشر ان الكارتلج صفر، فاذن ان هو يكون لابس. خلاص. الطفل ده هو بيجي عنده الاسبيراتور والسرايتور، بيبقى هو ده ذا موست كومن كونجينيتال انوماليز في اللارنكس، اللارنجال انوماليز. بيجي بقى لما بيتولد ما بيكونش فيه، بعد 2-3 ويكس يبتدي يظهر، بيبقى بيوصل لمرحله لغايه سن سنتين والامبروف سبونتينيوس بعد كده ما بيحتاجش حاجه. في بقى كنا زمان بنقول ان هو في بوزيشن القلب ينام على ظهره ويزيد، لما تقلبه على وشه ويروح. لقوا الكلام ده عشان هو عنده جرد. الاطفال الصغيره عندهم حاجه اسمها جير، جاستروسوفيجيال ريفلكس. لما بيبقى ديسيز اسمها جاستروسوفيجيال ريفلكس ديسيز. ليه هو الطفل بيبقى عنده جير وما عندوش جير؟ لان في هايبر اسيديتي للايه؟ للجاستريكس جوز. لكن لما بيكون في انفلاميشن او حاطط تيوب او حاطط في اي مشكله يبتدي الجير يبقى جير. ف 10% اوف الانفانت بيحصل لهم اللي هو بيسموه بيقشر. لكن القشره ما تعملوش حاجه الا لو يكون في اذر كومبليكيشن. والعيانين دول تملي اهم حاجه تقول له بتدي له فيتامين اي وكالسيوم وجارد اجينست انفكشن، وبيدوه دلوقتي الانتي جيرل. حاليا بيدوا انتي جيرل، والسيرجيكال بتاعه ايبوبروتوبليكسي او ايبوبروتوبلاستي.